هذه الصورة تعود لهيكتور بيترسون، طفل لم يتجاوز 12 من عمره، خرج في مظاهرة سلمية ضد العنصرية في جنوب إفريقيا، لكنه لم يعد إلى منزله. رصاصة من شرطة نظام الفصل العنصري أنهت حياته أمام أعين العالم. تلك اللحظة المأساوية لم تكن مجرد حادثة مؤلمة، بل أصبحت رمزاً لبداية الثورة ضد نظام الظلم والاستعباد الذي عاشه ملايين المواطنين السود. في هذا الفيديو سنتحدث عن القصة الكاملة، كيف بدأ نظام الفصل العنصري، وكيف كانت حياة الناس في ظل تلك القوانين القاسية. العنصرية لم تبدأ في جنوب إفريقيا فجأة، بل هي نتيجة قرون من الاستعمار، الاستغلال والسيطرة العرقية. كانت البداية مع الاستعمار الهولندي في القرن ال17، وتحديداً سنة 1652 لما وصل المستوطنون الهولنديون المعروفين بالبوير أو الأفريكانرز إلى منطقة رأس الرجاء الصالح، وبنوا أول مستوطنة أوروبية. تعاملهم مع السكان الأصليين كان عنيف واستعبادي، حيث تم طردهم من أراضيهم وتم استخدامهم كعبيد في المزارع. ولكن الأمور تعقدت أكثر مع قدوم البريطانيين في بداية القرن ال19، لما احتلت بريطانيا المستعمرة وطردت النفوذ الهولندي تدريجياً. البريطانيين فرضوا نظام حكمهم واستخدموا مستوطنين جدد، وبدأوا في فرض قوانين تمييزية مثل منع السكان الأصليين من التملك أو المشاركة السياسية. هذا التنافس بين البريطانيين والأفريكانرز أو الهولنديين على السلطة والموارد أدى إلى حروب عديدة، أهمها حرب البوير. ولكن في النهاية توحدوا تحت راية واحدة، راية السيطرة على الأرض والشعب وعلى الأغلبية السوداء. مع الوقت تحولت هذه السيطرة من مجرد احتلال إلى نظام سياسي متكامل هدفه فصل الأعراق. وهنا ظهر مفهوم أبارثايد، الكلمة المشتقة من اللغة الأفريكانية وتعني الفصل أو الانفصال. وسنة 1948 بعد انسحاب بريطانيا صارت الانتخابات، ولكن هل كانت عادلة؟ الجواب لا، لأن التصويت كان حصرياً على الأقلية البيضاء فقط، أي حوالي 20% من السكان. فاز الحزب الوطني، وهو الحزب الذي كان يضم المتطرفين من السكان البيض، واللي كان عنده مشروع واضح: فرض نظام الأبرتايد وفرض السيطرة على المواطنين السود. ليصبح دانيال فرانسوا مالان أول رئيس وزراء بعد الاستقلال، وهو الذي أدخل البلاد في مرحلة جديدة، مرحلة قوانين الأبرتايد البشعة. ومن بين أبرز هذه القوانين كان قانون تصنيف الأجناس، والذي اعتبر الأساس الذي بني عليه نظام الأبرتايد. Under the apartheid regime, they passed a law called race classification, where they were now going to rigidly separate the people into 4 different groups: the whites, the Indians, the Africans. ينص هذا القانون على تقسيم سكان جنوب إفريقيا إلى 4 فئات عرقية. في الأعلى يأتي البيض، ثم الأعراق المختلطة، يليهم الهنود، وأخيراً السود الذين وضعوا في أسفل هذا الترتيب. So you have an African who goes to that office and says, "I'm colored." How do you test that he's a colored? They would put a pencil through the hair. If the pencil sticks, African hair is curly, so it will hold the pencil. If the pencil drops, he or she can be classified colored because straight hair won't hold the pencil. ثم جاء قانون حظر الزواج المختلط، الذي يمنع أي شخص من الزواج أو إقامة علاقة مع شخص من عرق مختلف، وكان ذلك محاولة لعزل الأعراق عن بعضها حتى في أبسط جوانب الحياة الشخصية. أما أشهر القوانين على الإطلاق فكان قانون المناطق الجماعية، والذي منح الحكومة الحق في تخصيص مناطق سكنية منفصلة لكل عرق. فالسود أجبروا على العيش في مناطق بعيدة ومكتظة، بينما احتفظ البيض بالمناطق الأجمل والأكثر تطوراً. وبعد ذلك جاء قانون المرور الداخلي، الذي يلزم المواطنين السود بحمل دفتر خاص يشبه جواز السفر، يحتوي على معلومات عن مكان سكنهم وعملهم والعرق الذي ينتمون إليه. وكان يمكن اعتقال أي شخص إن لم يكن يحمل هذا الدفتر في أي وقت. ومن القوانين الأخرى أيضا قانون التعليم المنفصل، الذي فرض نظاما تعليميا مختلفا للسود يعلمهم فقط المهارات التي تؤهلهم للعمل في وظائف بسيطة، بينما حصل البيض على تعليم عالي الجودة يؤهلهم للقيادة والسيطرة. كما فرض قانون العمل، الذي حدد الوظائف التي يمكن لكل عرق أن يشغلها، فحرم السود من المناصب الإدارية أو الفنية العالية، وتم تخصيص الأعمال اليدوية الشاقة لهم فقط، مما أبقى على الفوارق الاقتصادية والاجتماعية قائمة. لكن القوانين وحدها لم تكن كافية لإقامة هذا النظام، كان لابد من فرضها على الأرض بالقوة والعنف حتى يصبح الظلم جزءاً من الحياة اليومية. وهنا بدأ يظهر التفاوت الصادم بين حياة البيض وحياة السود في كل تفاصيل الحياة. البيض كانوا يعيشون في أحياء مرتبة أنيقة، ببيوت واسعة وحدائق خضراء وشوارع معبدة نظيفة تملأها الإضاءة الليلية. كانت لهم مستشفيات متطورة ومدارس مجهزة بمكتبات ومختبرات، وكان مستقبل أطفالهم
حقوقهم مضموناً منذ ولادتهم. أما السود فقد دفعوا بالقوة للعيش في مناطق نائية تعرف بتاونشيبس، حيث لا وجود للبنية التحتية. نحن في هذا المأزق لأن نظام الصرف لا يعمل بشكل صحيح. كانت البيوت أكواخاً مصنوعة من الصفيح والخشب، بلا كهرباء ولا مياه صالحة للشرب ولا صرف صحي. في الشتاء يتجمدون من البرد، وفي الصيف يختنقون تحت حرارة معدنية قاتلة. مرضى بلا علاج، وأطفال بلا تعليم حقيقي، وأحلام مقموعة تحت سقف من الصفيح الصدئ. حتى أبسط تفاصيل الحياة اليومية كانت مشبعة بالتمييز. الحافلات بها مقاعد مخصصة للسود في الخلف وللبيض في الأمام. المدارس كانت منفصلة، تعليم الأبيض متطور حديث، أما تعليم الأسود فبسيط ومحدود، مصمم فقط لتأهيله للأعمال الشاقة والخدمية. حتى في الحدائق العامة والمراحيض العامة كانت اللافتات حاضرة في كل مكان، للسود فقط أو للبيض فقط. في عام 1976 كان هيكتور بيترسون مجرد طفل يبلغ من العمر 12 سنة، يعيش في سويتو، إحدى أكبر المناطق الفقيرة في جنوب إفريقيا. في يوم 16 من يونيو خرج هيكتور مع آلاف الطلاب في مظاهرة سلمية ضد فرض اللغة الإفريكانية كلغة رسمية في المدارس السوداء، وهي لغة المستعمر والعنصريين. لكن قوات الشرطة واجهتهم بالرصاص. في لحظة تحولت المظاهرة السلمية إلى ساحة دماء، سقط العشرات، وكان من بينهم هيكتور الذي التقطت له هده الصورة وهو يحمل جثة هامدة والدماء تغطي جسده الصغير. تلك الصورة صدمت العالم. هيكتور لم يكن أول ضحية، لكنه أصبح رمزاً لكل طفل، لكل أم، لكل إنسان يعيش في ظل الأبارتايد. بعد مجزرة سويتو تصاعد الغضب في كل أنحاء البلاد، وهنا يبرز اسم رجل سيغير كل شيء: نيلسون مانديلا. ولد نيلسون مانديلا في قرية صغيرة وهادئة، لكنه منذ صغره شاهد الظلم بعينيه. رأى كيف يعامل السود بازدراء، كيف يطرد والده من أرضه فقط لأنه لا ينتمي للعرق الصحيح. تلك اللحظات تركت أثراً عميقاً في قلبه، وجعلته يدرك أن التغيير ضروري حتى لو كان الطريق صعباً. دخل كلية الحقوق مؤمناً أن القانون يمكن أن يكون وسيلته لمواجهة الظلم. انضم إلى المؤتمر الوطني الإفريقي وبدأ بتنظيم مظاهرات سلمية مطالباً بالمساواة وحقوق الإنسان لكل أبناء جنوب إفريقيا. لكن النظام العنصري لم يقف مكتوف الأيدي، لاحقوه ثم قيدوا حريته، ثم اتهموه بالإرهاب فقط لأنه طالب بالعدالة. بعد أن أدرك أن السلمية وحدها لم تعد كافية، شارك مانديلا في تأسيس الجناح العسكري لحزب المؤتمر الوطني الإفريقي، وأطلق عليه اسم رمح الأمة، ليقود أول ثورة مسلحة ضد نظام الفصل العنصري. ثورة لم تكن بدافع الانتقام، بل كانت صرخة ضد القهر وأملا في التحرر. وفي عام 1962 اعتقل مانديلا وحكم بالسجن المؤبد. تخيل أن يسجن إنسان 27 سنة فقط لأنه حلم بالحرية. لكن حتى خلف القضبان لم تكسر روحه، بل على العكس تحول إلى رمز عالمي للمقاومة. اسمه وصوته وقضيته وصلت إلى كل مكان في العالم. وفي سنة 1990 وبعد سنوات من الضغط المحلي والعالمي أفرج عنه أخيرا، لكن عوض أن يخرج غاضبا خرج داعيا للمصالحة لا للانتقام. قال للعالم: نسامح لكن لا ننسى. وفي عام 1994 شهدت جنوب إفريقيا أول انتخابات حرة، وفاز فيها نيلسون مانديلا ليصبح أول رئيس أسود في تاريخ البلاد. وهكذا انتهى نظام الأبارتايد رسميا، لكن آثاره النفسية والاجتماعية ما زالت تخيم على الذاكرة. وهكذا انتهى أحد أكثر الأنظمة ظلما في التاريخ. لكن الأبارتايد ليس مجرد فصل في كتب التاريخ، بل تذكير دائم بأن الحرية تنتزع ولا تهدى. ومع كل نضال نسمعه نكتشف أن القصة لا تنتهي عند الانتصار، بل تبدأ من جديد في مكان آخر ومع شعب آخر. كل التضامن مع إخواننا الفلسطينيين. إذا أعجبك هذا الفيديو لا تنسى الضغط على زر الإعجاب والاشتراك في القناة لتصلك القصص القادمة أولاً بأول. وإذا كنت من محبي قصص الجريمة والتحقيق فأنصحك بهذه القصة: